خواتي هاي la deuxième recette تاع المملحات. ندير لكم كيش بال fromage و la crème fraîche مع ال pâté. درت la pâte feuilletée تاعي في ال moule تاع ال moule تاع la tarte ولا la quiche. je l'ai étalée هكذا، درتها بال pique-pâte، من بعد دخلتها ال frigidaire une heure هكذا. الا حبيتي ديريها في ال four تبلك نص طياب ديريها، انا ما نحبش نديرها بنص طياب directement. voilà هكذا. donc نبداو المقادير. عندي fromage portion للتزيين، عندي fromage râpé، عندي هكذا ال pâté تاع ال fromage toujours pâté، عندي 3 حبات بيض، عندي 40 سنتيلتر تاع la crème fraîche. درت البواطه هذه، هاي la crème liquide، هادي بواطه درت جوج كيما هادو. نبداو نكسرو البيض، شوية فلفل كحل bien sûr. نكسرو البيض نتاعنا هكذا، نزيدو عليه la crème fraîche، نزيدو عليه la crème fraîche هكذا. ما نديرش الملح خاطر الفرماج مالح وال pâté تاني مالح. نزيد نديروه برك فلفل كحل هكذا. voilà نديرو عليه شوية فلفل كحل هكذا، نحو عليه هذيك ال pâté. ال pâté الكمية اللي حبيتيها هكذا. نديرو fromage râpé هكذا، نخليو شوية هكذا للتزيين من فوق. هادي استعملت هادي هادوك كيما تاع المرقاز هذا، هادي نديروه للتزيين. ندير نخلطو هكذا، نخلطو شوية هكذا la crème fraîche، البيض مع fromage râpé وال pâté هكذا. voilà هكذا. donc نديرها فوق هذيك la pâte directement، نخليها ديك la pâte. انا شعلت سخنت ال four déjà، شعلت ال four تاعي، شعلت ال four تاعي هاوليك. voilà هكذا. نشبع بالفرماج هكذا. هذا voilà هكذا. نزيدو عليها fromage râpé هكذا، نزيدو شوية fromage râpé من فوق. من بعد نديروها في ال four نخليوها تطيب، من بعد نشوفوها في الطبق التقديم. خواتي la quiche تاعي راهي واجدة، شوفوا كيفاش جات. هاي شوفوها كيفاش جات من تحت، la pâte feuilletée جات شابه. دوك نقصوها لكم تشوفوها للداخل. سخونه. la pâte feuilletée راهي تقرمش من تحت. جات روعه. اهي سخونه، اهي كيفاش طابت، هاي من تحت. راهي سخونه بزاف. ان شاء الله تعجبكم. بارطاجيو la chaîne تاعي، شاركوا، دوق كليكيو على الجرس. هي سخونه. الى اللقاء، الى في الوصفه القادمه ان شاء الله.